الشيء زخوركم عدمات جايشنا زخبرك أيت إسماعيل عبد الرحمن مكتل حلافي بيرو تمرتي زخبرك أيت جيتات شكران مريم مكتل لنا أكاديميك المرمرن زخبرك أيت جورجر جاير مكتل لنا محلال معبالن زخبركم أو كلهم جزيز ألوم مدرخات جبوهم فصيمكم نام مياهم سملسكم حربينيات جانو سرحتنياتنا تمهارونان زخبركم سرحتنيات كل تمرت مهران عبي عدي زخبركم تمرقت زعلت كورات ولدن عدمات عايشين بمفلمتا عدمنا خويركم ببرك كولج مبل إسرائيل سلسة زوريا دحرز أنت تاو كينات دما نسال ساي جزا بتحدش سرعات تمرتي عسر تغلطة تدمر حادة قاعة نفهم أوان أبزا سالت أزول مرة مهارو كلتش حن عسر شمونتن آمة مهرات كولج تمرت مهران عبي عد مستاف نكوا عبد حال مصاهم كبير فوتو أبزا حز ساعات كم زين ناس جمرنا ينسلت أنا برنامج بخفال زازيمنا نمرقا حصيات ممهران كنبكع دليت منقسنا نحبر السنة كنمال بقصانا سرحنا بأقوى وكنسرح دليت مرتز أنا تجراين من ملائن تودادي رمز عوض بوعات ممهران مفراين أم مويانا نكنو عز جورو من تانا مسواتي بزخفلو ملام الدك هزب يمو نزل على ما بصلات لبنا كللنا أن نمرم جانونا كبر الموجسن نعتهم يبل كبلي فوتو كلية تبرت مهران عبي عدي كاب 19 عام تمرت جمهور كساب قلت شحن 10 عام تمرت تمهارو تقبلوا بمسلطان ناي ممهر سبقنا سنربونان عقمن زحازو ممهران أماليو بملأخ أب ملأ تجراي زنبر ناي ممهر حسرت أب مقراف بخالي زي تكا عبي جلس أوته حازوين بتكبر أو سرح زركو كولجيو ناي لما عند تمرقتي حاويسو كساب حزي تبعتاي 14,520 أنستاي 11,4 بدمر 25,543 ممهران زمرقة تكاليو كم تزفلت كلية تمرت ممهران عبي عدي كاب 13 كساب 15 عام تمرت أب تقرأ بستخايد أنت تاوكينات مسرت أو زبال عنوز زوصحن حزو كيد ممهر مستمهر مسرت أو زبال أروت أب زي تمال قلو كابع عمون لعل زخون سقمات تساويرو أم مستمهر زركب تكاليو زخبركمن زخبركنن كان دعامات كلجنا ممهر مستمهر مصنعة مرمرن محبر سواوي أقلقلوتن ولا كوان تقنا بتيزلو ودعاوينا بجت حسرة مخنيات تكالنا بكيد ممهر مستمهر تكالنا كاب كيد ممهر مستمهر وصاي كالي ناي مرمر مصنعة كم أون ناي كلاسترات أبيات تمرتي دقفن أدلي تزبهالو توسخت ناي عقم معبي سلطناتاتن كسالت أي كالن ناي لو معلة تمرقتي حصيات ممهرانا أبل علتي زقات أمكم ناي محبرون سنة البنا وصاطب توسخي جزاو من محدار تجراي كابزي محدرن كواتات تجرايون كي ترى مسيحهم تمرتن كتم مهارو زنبرة كبيس أجم تساويركم نابزي ناي لومي علة من رقم قاعهم نقعد سولكم كبلي فوتو نايزي علة تمرقتي بتي حدش مرها قبري سرعات تبعتها إسراء شمونتي أنا الساعة إسراء خلتي بدمر 5 مشتاوي تبعتها شدشته أنا الساعة 14 إسراء بدمر 4 دق تبعتيو 6 دما دق أنسيو 7 مهارو نام مرة بقعنا لنا نسوخم نابزين كتوعو نايبا عليكم صدراكم نزرع على قد زلو يما نتمرقتن ولدن نمسكن ملا سرحتنياتات كولجنا بزلنا ጭቡጣት ጸገማት ኢድኩም እንተይሃብኩም ብዝፈጸምኩሞ ሓላፍነታውን عود كيد ممهر مسمهرن دقهم ናብ ምረቃ ዘብቃዕኹም ክቡራት ሰሞያ ኢኹምሞ ብስምትካልና ልዑል ምስጋና يقرب ህዝብን ምምሕዳርን ከተማ ዓብይ ዓዲ ካብ ዝተፈላለዩ ከባብታት ንዝመጻኹም ተማሃሮና ሓንጎ ፋይልኩም ብምቕባል ተማሃሮና ናብዚ ንክበቕዑ ዝነበረኩም ግደ ዝዓዘዘ እይሞ ከመስግን ይፈቱ ቢሮ ትምህርት ትግራይ ጸገማት ትካልና ንምፍታሕ ምስ መዳርግቲ ኣካላት ብምዃን ኣብ ሰራሕተኛታትና ዓቕሚ ዕበይ ስልጠናታት ብምሃብን ብምድጋፍን ንዘገበሮ ኩለ መዳዮም ምንቅስቓስ ነመስግን ከም ትካል እቲ ጭቡጥ ወድዓዊ ጸገም ክልል ናብ ግምት ብምእታው ጸገማት ተጻዊርና ኣብ ጻዕሪ እኳ እንተሃለና ንስራሕትና ማሕንቆ ዝኾኑ መሰረታዊ ጸገማት ግን ኣለውና ቀለብ ሰልጠንቲ ስራሕ መካየድን كاب تحساس خلتش حن 18 عامة مرت جميرو قلبن كراي جزان تمهارو زي تخفل مخانو ما هي سرحتنياتون بسرعات زي ملاخو
ፀገም መጓዓዝያ مزلنا بزحي سلطانين سرحتنيان حصرت أقربت صوري ستماي مهلاو بمخنيات حصرت ماي دما تمهارنا دورم النهالوم دورم كتقوم زي مخالهم ناشنت بيت قلقالتات بأقوا زي مركاوم زيهم كلهم بماي حصرت بمقطاميو حصرت بجت بمهلاو أما حورسوا قلقلتن مصنعة مرمرن كنتف زي مخال حصرت مصحفتن موجلاتن نايساهو سلطنتون زي مهلاهم كم حدا حصرت غيرنا وسنالا حصرت نايناوت الكترونيكس زمساسلو عبي صقماتنا يوم نزم صقمات مفتاح بزكالنا امر براب كون تالنا بناتنا عقم زفتح سلازي كونه زملكتو منغستاو زي منغستاو تكال ولقسبن كحجزنا نصوع اما وداتا نبيرو تمرتي نغبار سنا اديكانس لحزب المحدان كتما عبي عدن نزركو عبي عدن زركو كلهم ابيات تمرتن نبي صحفة تمرت كتم عبي عدي نماي قلقالوت نهوسبيتال عبي عدي نحيل مورات عبي عدي نيتيو تيليكوم تقرا لنا سرحتيات كولجان كالوت دلي تصبقنان بسم كولجنا نمسكن اب زمن تمرت 2018 عام تمرت التمرقوا زلهم تمهارنا نافزي كبر كتوقعوا ابعلكم من صدراكم زقاطمه كل ما داو صقمات تصاويركم سفحتي سنلبنا وحسياتات تشكمكم نزعل سلازوقعكم انكم عدس ولكم نسخهم نابزي بركن كتوصحوا ابلع لنا ناي ولدكم حاضران تنكارن ناي بعلكم من محبرسب كولج لعل صعري توسخوا يمو نخلهم نمسكن ازي من رقادما ناي مفلم تاخم مخان امينكم صباح حفظنا على بركي نكتوصحوا لعل صعر كم زدلكم بمحباريو دقيمه قعدس ولكم كبر موغوسن سماعتاتنا يغني لي اونكم سرونا نابزي ممهر جيتاچو كيدانا مريم يعدن قديمه زخبر سلامتاي زخبركا مكتل بيرو حلافي بيرو تمرت كل تግራይ ممهر اسماعيل ابراهيم زخبركا دين كولج ممراناوي عدي ممهر هايل سلاسه غبر يسوس زخبركا مكتل دين ممحدار معوالن ممهر غورو غرز غير زخبركا ممهر اتاخلتي مقتل دين تمهارو كتما كولج أبي عدي زخبركم من مانجمنت كولج مبران أبي عدي زخبركن أكاديمي كوميشن كولج تمرتي مبران أبي عدي زخبركن من محدار سرحتنياتاتن أكاديميك سرحتنياتاتن كولج تمرت مبران أبي عدي زخبركن نايز علت زي ولدي تمرقتي تمهارو زخبركم نايز علت زي تمرقتي تمهارو كولجنا كالوت أكلاتن أبز سنة سرعة مرقة كولجنا بمركاوكم استسمعني لعل حاجوس قبل بك جلس فتو كولج تمرت ممرانن أمر راحت مرتاوي عدي عب مبل 23 سنة سرعات مرقة بعشر تقلتا كدمر حدا سيرتيفيكيت بمرها جوري سرعن مشتاون تمرتن حدا عمد بخلص حسابن بتجوارن زتوهاكم تمرتي بقبو بمفصامكم بخفل تمرتات قانقوا وستعدن وصان تفطرو ساينس محبراو ساينس حسابن ايسيتن سنة صباغن أكل تنكارن سنة تمرتن مززامكم بعلي ترقاقيس الله بزي مسارات بيت مخري بهراو كللاو منغست تግራይ نكولج بزحاو سلطان بكوميشن أكاديميك صديقو لومي يكاتيت حمشتا 2018 عام تمرت بخفل تمرتي سنة تمرتي دك توعتيو 34 دك أنستيو 36 بدمر 7 سلطنتي نمرقا أغريو الله زخبركم تمرقت نايز علت كاب منبريكم نكتل علو بخبر عدم بيت مخري بهراوي كللاوي منغست تግራይ نكولج بزحاو سلطان مسرت بكوميشن أكاديميك سلال صدقة لومي يكاتيت 5/2018 بسيرتيفيكيت ممراكم بعلنا بسركو منسانسكم كاب يمان ناب صقام نكتزرو أحاتت
كابيمان نابسقام يغني لي تمرقت كوف كتلو اعدم خبرن بوغوسن سمعتاتنا يغني لي وعد اسبلكم إلكم بقى صعب كانت واحد انكو عدس ولكم دس نادل زلسكي نش لم فلت عيلتي انا اهو بتحقي امسكي انكو عدس ولكم بسرعة سنايت موغوس كالايو سنايت موغوس كالايو سيساي قبرهيوت قبرولد راهيل زرعي قبرس اللاسي نقاسي مولا قرزجيهر يجزاو حفتو برها ترحس ولو صحية بلعلم بيّن أبرها سجاي أبادي دستا هايل ميكيل هايلو قراسة لا تلوم تمراتي قدامي زوجة ويزوجات شلما زولا مكتل بيرو تمرتي عيت اسماعيل عبد الرحمن نابزينا مدرخ بمورال تقبل لي أو الشيء كابزلونا 7 مراتي بزيكا منم اكس مالتيو 4 نطب بممصع قداميتي زوجت لعل زغل ጭብጨባ ሞራል ይዘድልይ ቀዳመይቲ ዝወፀት ሰናይት ሞጎስ ካልአዩ ናይ 5000 ብር ሽልማት ናይ 5000 ብር ሽልማት ረይዋ ህፃን ያ ምስ ህፃን ያ ትውዕል ፀባሕ ኣብ ካሊ ቦታ ክንረኽብ አይና ሞራል ያቅኔላ ካብዚ ብምቕፃል ምክትል حلافي بيرو تمرتي كل التجراي أيتي إسماعيل عبد الرحمن نايز علات زي ملك نخهونا زخبركا ممر هايد سلاسي قبر يسوس دين كولج تمرتي ممرانن أمرا رحان أبي عدي قدماتا قايش ولدي ممرانن أمرا رحان كولج أبي عدي نايز علات تمرقت تمهارو زخبركنن أتي عبد العلينا استعوج كبيد ناي سنتات كوينات بخبار مسواتي ملامل دك تجراي حالفنا نافزي ملكت بروح تسفا زخونة سنسرعات من رقادكنا انقع أبصحنا انقع أحقوسنا كبل يفتو بمغنياتي عبد العلينا استفدت سما سنتاتاو كوينات مع أخل تمرتن سلطنان زنبرا كولجاتنا مع أخل وتعدراوي موافرن عبد العلي والدسب قفعي زفت سملن خوينا بمصنحن نخبيد عنوة كساران تقالي عينين هنسان كعنون وشتاوي ناوتن كقاصلن كزرفن تغيريو بفلاي دما كولج عبي عدي تبصحو زنبره خبيد عنوة ريخا أبز حاصر غزي ناب سراح كملس يخيل يزبل تسفا أبو حساب أي نبرن نتزوج صح عنوة ملستنيا صقنا كايدن ممهار مستمهار كجمرا وسن ناي بجتن ماتريالن حاجز ببيرو كرخبا استغبر اكو انتخونه بزعابيه جن امرارحان سرحتنياتاتن خلتين كولجاتنا بفلاي دما كولج عبي عدي نتم زلو كبرتي صقمات تصاويرنا الناشرحنا نتم صقمات النافتحنا سرحنا كنسرح لبل امنت بمحاز تمهارهم بدفرت تقبيلهم ناب ممهار مستمهار سالا زاتو انه
ያውዝ ኮሌጅ ካብዝ ጣየሽ መበል 23 ይዙር ድሕሪ ኩናት ድማ ንሳልሳይ ዙር ንምረቓ በቂዕና ኣለና ስለ ዝኾነ ድማ ናይ ኮሌጅ ዓብዪ ዓዲ ኣመራርሓን ሰራሕተኛታትን ኣብ ልዕለይኹም ዝበፅሐ ከቢድ ኢኮኖሚያውን ስነ ኣእምራውን ፀገም ከየሰኩነኩም ፍረ ፃዕርኹም ንምርኣይ ስለ ዝበቃዕኹም እንኳ ደስ በለኩም ክብል ይደሊ ተምሃሮና እውን ናብዚ ዝዓነወ ትካል ኣቲኹም ብዙሓት ከበድትን ውስብስብን ፀገማት ተፃዊርኩም ናብዚ ዕለት እዚ ስለ ዝበቃዕኹም እንኳ ደስ በለኩም ክብል ይፈቱ ከምቲ ኩላትና ንፈልጦ እዘን ኮሌጃት እዚአን ቅድሚ ኩናት ኣብ ሓፈሻዊ ትምህርቲ ትግራይ ኣብ ዘመዝገብናዮም ኩለመዳዊ ለውጥታት ቀንዲ ኣፍረይቲ ሓይሊ ሰብና ኮይነን ዘይትካእ ግደ ተፃዊተን እየን ኣብ ሲስተምና ካብ ዘሎ ናይ ቀዳማይን ካልኣይን ብርኪ መምህርን ኣመራርሓን እቲ ዝበዝሐ ካብዘን ኮሌጃት እዚአን ዝፈረየን ደረጃ ብደረጃ ዓቕሙ እናዕበየ ዝመፀ እዩ ያው ከምቲ ዓንተወይ መምህር ሃይለስላሴ ይገልጾ ዝነበረ ናብ ከባቢ 25,000 ልዕሊኡን መምሃራን ኣብ ዕድመ ትካል ናይዚ ኮሌጅ ኣፍርዩ ንትምህርቲ ትግራይ ዘወፈየ በዓል ውለታ ትካልና እዩ ማለት እዩ ሕዚ እውን ነቲ ብሰንኪ ኩናት ኣብ ሓፈሻዊ ትምህርቲ ትግራይ ዘጋጠመና ከቢድ ጉለት ሓይሊ ሰብ ኣብ ዝሓፀረ ግዜ ኣብ ምምላእ ዝለዓለ ሓላፍነት ተሰኪመን ኣብ ምንቅስቃስ ዝርከባ ትካላትና እየን እዘን ኮሌጃትና ኣብ ምርጋፅ ተበፃሕነትን ፅሬት ትምህርቲ ትግራይ ማእኸል ህንፀት ዓቕሚ ኮይነን ከግልግላ ዘኽእል ራእይን ልኡኽን ሒዘን ክንቀሳቐሳ ክግበር እዩ እታ ኣብ ትምህርቲ ስርዓትና ዘሎ ናይ ፅሬት ፀገም ዝፍታሕ ብዋናነት ኣብ መምህርና ዘሎ ናይ ብቕዓት ፀገም ክፍታሕ እንከለ እዩ ስለ ዝኾነ ድማ ኮሌጃትና ዘለወን ናይ ኣወዳድባ ናይ ኣሰራርሓ ብቕዓት ኣመራርሓ ኢሉ እውን ሞያዊ ብቕዓትን ስነ ምግባርን ሓይሊ ሰብን ፈቲሽካ ንምፍታሕ ዝሕግዝ ክትትልን ደገፍን ካብ ቦርድ ይኹን ቢሮ ክረኽባ ትኩረት ሂብካ ክስራሓሉ እዩ ኣብዚ ኣብ ቢሮ ንዕአን ብቀጥታ ሞያውን ምምሕዳራውን ደገፍ ክህብ ዝኽእል ኣወዳድባ ፀዲቑ ያው ሓይሊ ሰብ ኣብ ምምዳብ ይርከብ ከምኡ እውን ነቲ ዝነበረ ናይ ኣወዳድባ ናይ ኣሰራርሓ ኣጠቃላሊ ምሕደረአን ዝምልከት እውን ከም ብሓድሽ ተመሓይሹ ተስተኻኺሉ ናብ ስራሕ ንምእታው ያው እቲ ደንቢ ኣብ ከይዲ ምምሕያሽ ይርከብ ኣብዚ ኸዚ እዋን ብፍትሒ ቢሮ ተወዲኡ ናብ ፕሬዚደንት ኦፊስ ተመሪሑ ኣሎ ኣብ ቀረባ ግዜ ምስ ፀደቐ እዘን ኮሌጃትና እዚአን ተጠናኺረን ዝወፃሉ ደንቢ ኣመሓይሽና ናብ ተግባር ክነኣቱን ብቑዕ ደገፍ ዝረኽባሉ ዕድል ክንፈጥር ኢና ናይ ሎሚ ተመረቕቲ ተምሃሮና ብምክንያት ኣጋጢሙና ዘሎ ሕፅረት በጀት ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ ተመዲብኩም እኹል ናይ ፕራክቲከም ወይ ድማ ናይ ልምምድ ዕድል ከም ዘይረኸብኩም ዝፍለጥ እዩ ይኹን እምበር ኩሉ ነገር ዝፍለጥን ዝምለኽን ኣብ ተግባር እዩ እሞ ኣብቲ ትምደብዎ ቤት ትምህርቲ ካብ ዝፀንሑ ነባራት መምህራንን ኣመራርሓን ተመክሮ እናወሰድኩም ዝጎድለኩም ብፃዕርኩም እናመላእኹም ዝተዋሃበኩም ወለዶ ናይ ምህናፅ ሓላፍነት ብዝለዓለ ዲስፕሊንን ውፉይነትን ክትፍፅሙ ሓደራ ክብለኩም ይደሊ ቢሮ ትምህርቲ እውን ዝተፈላለዩ መዳርክቲ ኣካላት ምትሕባር ኣብ ስራሕ ንዘጋጥምኹም ናይ ዓቕሚ ክፍተታት ንምምላእ ኣብ ጎንኹም ኮይኑ ክሰርሕን ክደግፍን ምዃኑ በዛ ኣጋጣሚ እዚ ክገልፀልኩም ይደሊ ኣብ መወዳእታ ነዚ ስነ ስርዓት ምረቓ ብዝደመቐ ፕሮግራም ተሰኒዩ ክፍፀም ዝገበርኩም ኣመራርሓን ሰራሕተኛታትን ኮሌጅ ዓብዪ ዓዲ ምስጋናይ ዝለዓለ ምዃኑ ክገልጽ ይደሊ ደጊመ ተመረቕቲ ወለዲ ተመረቕቲ ሰራሕተኛታትን ኣመራርሓን ኮሌጅ እንኳዕ ደስ በለኩም ክብል ይፈቱ ክብርን ሞገስን ስዋኣትና የቕኒየለ